بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الرب الإله الذي لا إله إلا هو سبحانه وتعالى: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. يبين الله تبارك وتعالى لعباده المؤمنين في معرض ما أنزله سبحانه وتعالى إثر غزوة أحد، هذه الغزوة التي كان فيها ما كان من القرح والآلام التي وقعت بالمسلمين، حيث قتل منهم 70 وهزموا هزيمة وقعها أليم كانت على المؤمنين، ونجم فيها نجم النفاق، وقال المنافقون فيها ما قالوا وفعلوا فيها ما فعلوا تخذيلا لأهل الإيمان وشماتة بهم. كان من جملة هذه الشماتة أن قال المنافقون بعد الغزوة وقعودهم عنها، قال جل وعلا: الذين قالوا هؤلاء هذا المنافقين، قال الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا. قال جل وعلا: قل فادرأوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين. يعني ما دام أنكم تعرفون الأسباب التي لو فعلها غيركم لم يصبه الموت، إذن ما دام أنكم تعرفون هذه الأسباب فادرأوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين. والحال أن أحدا لا يستطيع أن يدرأ عن نفسه الموت، فكيف يكون عنده من العلم ما يستطيع أن يدرأ عن غيره الموت؟ كذب، وظن أنه يمكن للإنسان بشيء من الحذر وشيء من عدم الذهاب إلى مواطن الخطر نجا من الموت الذي كتبه الله تبارك وتعالى له في هذا المكان. فإن من كتب الله تبارك وتعالى عليه موتا لا بد أن يموته على الصورة والهيئة وفي اللحظة التي كتبه الله تبارك وتعالى عليها. قال: قل فادرأوا عن أنفسكم موتا إن كنتم صادقين. ثم بين الله تبارك وتعالى أن الفوز كل الفوز لمن قتل في سبيله، هذا الذي فاز فوزا حقيقيا. أولا لم تفته ملذات وشهوات هذه الحياة، بل انتقل إلى ملذة وحياة أكمل منها، بل لا مقارنة بين هذه وتلك، فلم يفته شيء بل نال الفوز الحقيقي. قال جل وعلا: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا، انتهى أمرهم وفقدوا وانتهت لذتهم واستمتاعهم. قال جل وعلا: بل أحياء، بل ضرب على هذا القول بأنهم أموات. قال جل وعلا: بل أحياء عند ربهم يرزقون. أحياء عند الله تبارك وتعالى، والعندية تعني علوهم في الجنة ومكانتهم فيها. يرزقون رزق حقيقي، بمعنى أنهم ليسوا في موت غافلون ونائمون ومنقطعون عن الحياة، بل حياة، مو حياة فقط حياة روحية، بل حياة حسية كاملة. يرزقون، يأكلون ويشربون، فرحين بما آتاهم الله من فضله. هذه كذلك حياتهم الروحية، فرح
بما آتاهم الله من فضله، الشهادة، الدرجة في الجنة، السرور، الحبور، كذلك هذه الحياة التي يحيونها. ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم، أيضا ليسوا منقطعين عن يعني الأحداث، بل هم مع الأحداث كذلك، يعني ليسوا فقط يأكلون ويشربون في جنة وبستان مغلق عليهم وانقطعوا عن أحداث الأرض، بل هم كذلك متابعون للأحداث التي تقع، فهم يستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم، يعني إذا جاءوهم يستبشرون بهم ويسألونهم عن أهل الأرض. لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. فيبشر بعضهم بعضا عندما يأتيهم الوافد الجديد، يقول له أبشر لا خوف عليك بعد الآن، فهم يتولون بشارته. لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، يستبشرون بنعمة من الله دائما، كل يوم تأتيهم نعم متجددة من الله تبارك وتعالى، وفضل جديد من الله، فهم في استمرار وزيادة دائمة للفضل المتنزل عليهم من الله تبارك وتعالى، مع يعني فرحهم بمن يأتيهم من أهل الإيمان، يقومون على طول باستقباله والاستبشار به. قال جل وعلا: وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. الله سبحانه وتعالى لا يضيع أجر المؤمنين، وهؤلاء لهم أجر عظيم لأنهم قتلوا، قدموا أنفسهم لله تبارك وتعالى فقتلوا في سبيله. إذن من الخاسر؟ الخاسر هنا هو الذي قعد عن الجهاد، وإن بقيت له شيء من الحياة لأيام أو سنوات، فهو الذي قد خسر أول شيء، أقل خسارة أنه لم يفز هذا الفوز، لم ينل هذه الدرجة ولم ينل هذا الأجر العظيم، ثم أنه خسر بعد ذلك بسخط الله تبارك وتعالى، باء بسخط من الله، باء بغضبه، باء بعقوبته سبحانه وتعالى بقعوده عن نصر الدين، وقد أمره الله تبارك وتعالى أن يقوم بنصر الدين. إذن العقوبة تنتظره، فهذا تنتظره العقوبة، فاته الخير وتنتظره العقوبة. وأما المؤمن فإنه من مات قد يعني عجل الله تبارك وتعالى به إلى الحياة الحقيقية، إلى حياة الآخرة التي يرزق فيها ويتنعم، فرح أشد الفرح بما هو فيه وفي نعمة دائمة متجددة، وينتظر بعد ذلك دخول الجنة ودرجاتها يعني يوم القيامة. إذن هذا الرابح على كل حال، وهذا الخاسر على كل حال. ثم قال جل وعلا: الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. هذه غزوة ثانية، هذه غزوة ثانية بعد غزوة أحد. فإن النبي صلى الله عليه وسلم رجع يوم السبت، المعركة كانت يوم السبت 15 من شهر شوال في السنة الثالثة من هجرة النبي صلوات الله وسلامه عليه. رجع النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة يوم السبت، ورجع المسلمون طبعا منكسرين بهذا، يحملون هذه الآلام يعني التي تحملوها، الآلام الحسية من القتل والجراحة، والآلام النفسية من الشعور بأن الكفار كيف علوا يعني هذا العلو، وكيف نال المسلمون يعني نال المسلمين ما نالهم من هذا الأمر. وفي يوم الأحد نادى فيهم النبي صلوات الله وسلامه عليه إن كل من كان في الغزوة فليتجهز وليخرجوا، ولا يخرج معهم أحد غيرهم، فقط الذين كانوا في الغزوة، وأخبرهم بأنه سيذهب في إثر الكفار ليستأنف القتال معهم من جديد. وهذا أمر عظيم هائل، يعني المسلمون في جراحاتهم، بعض البيوت قتل منها أكثر من رجل واحد، ليس رجل، وهم في حزن وفي آلام، وكثير من المسلمين رجع بجراحته، هذا قد شلت يده، وهذا
كسر والنبي ناله ما ناله، فقد دخل السهم في صدغه صلى الله عليه وسلم وكسرت رباعيته، والمسلمون جميعا في آلام، لكن النبي ينادي صلوات الله وسلامه عليه أن يعني فليخرجوا، وليخرج الجميع الذين كانوا في المعركة، ومن لم يخرج أول الأمر لا يخرج. وفي هذا الأمر من النبي صلوات الله وسلامه عليه حكم عظيمة جدا. أولا حتى ينزع هذا ال يعني ما ضعضع هذه التي ضعضعت النفوس، هذا الألم الذي ضعضع النفوس ينزعه من المسلمين، ويعيد فيهم الهمة والجد والنشاط والرغبة في القتال من جديد، وإرادة القتال يعني من جديد، وأنه مهما كان الأمر فالقتال ماضٍ. هذا أمر آخر. ثم ليرهب الكفار ويعلم الكفار أنهم قد انتصروا، ليس يعني لأنهم استحقوا النصر بهذا، ولكن لأنهم وجدوا ثغرة، وجدوا غرة من المسلمين، نفذوا من هذه الثغرة، وليس في كل مرة سيجدون مثل هذه الثغرة، ثغرة فقط في أن يعني الرماة خالفوا أمر النبي، وإلا لو ثبت الرماة مكانهم لما كان لهؤلاء مع كثرة عددهم شيء، فإنه في أول الأمر لما هجم المسلمون عليهم وهم قلة ولوا الأدبار. فهذا أمر آخر حتى يعلم الكفار إن نصرهم الذي انتصروه لم يكن إلا حالة استثنائية، ليس هو الأساس الذي يعني ينبغي أن يكون، وإن كانوا أكثر عددا. فكان هذا حكمة عظيمة من النبي صلوات الله وسلامه عليه. ثم تربية جديدة لأصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أن يسيروا في هذا الأمر رغم الجراح، واستجاب كل من كان مع النبي صلوات الله وسلامه عليه. يوم واحد، هذه يوم السبت، هذه الخروج إلى يعني حمراء الأسد كان في يوم الأحد، وفي هذا تجهز المسلمون وخرجوا في إثر الكفار إلى مكان يسمى حمراء الأسد على بعد 12 من المدينة. ثم علموا أن الكفار قد يعني فاتوهم يعني هروبا إلى مكة. ثم بعد ذلك الكفار لما جاوزوا المرحلة ومكثوا راجعوا حساباتهم، قالوا ماذا صنعنا؟ هل قتلنا محمد؟ طبعا ادعى ابن قميئة أنه قتل النبي صلى الله عليه وسلم، وإنما كان الذي قتله هو مصعب بن عمير، ظنه أنه رسول الله صلى الله عليه وسلم، وذهب وقال قتلت محمد. لم يكن عندهم يقين أنهم قد قتلوا النبي أو قتلوا أبا بكر الصديق أو قتلوا عمر بن الخطاب أو هذا الأمر ديت، وظنوا أنهم يعني قد كان استئصال المسلمين أصبح قريب في متناول اليد، يمكن أن ينالوه، ولكنهم لم يجهزوا على المسلمين ولم يفعلوا. فتشاور أبو سفيان مع القوم في الأمر، وأشار بعضهم بأنهم لابد أن يرجعوا ليستكملوا هذا النصر باستئصال المسلمين واستئصال شأفتهم، وأنهم لا ينبغي أن يدعوا الأمر على هذا النحو بعد أن أصبح يعني انتصارهم وقضاؤهم على الإسلام والمسلمين قريب. لكن أبا سفيان كان رجلا ذكيا بارعا، علم كذلك أن النصر الذي قد كان في أحد قد كان بثغرة، بحالة استثنائية، لم يكن الأمر بأنهم بالفعل يستحقوا النصر، فقد هزموا أول المعركة ونالتهم الهزيمة، ولكن لما وقع هذه المخالفة وجدوا فرصة فديت.
فعلم أنه لا يمكن في كل معركة أن يعني ينالهم أن يعني يخطئ المسلمون مثل هذا الخطأ، ولذلك كان رأيه ألا يرجعوا. لم يرد أن يفسد حلاوة النصر الذي حققوه، وأنه إن ذهب ثم بعد ذلك نالتهم نكسة وانتصر المسلمون، إذن سريعا ستذهب يعني حلاوة النصر الذي حققوه، ويكون قد دفنوا نصرهم في المدينة التي انتصروا فيها، وبسرعة في أسبوع واحد يكون قد يعني ضاعت نشوة النصر وزهوته وخبره والذي انتشر في كل مكان. فلذلك كان رأيه يعني وهو قائد الناس ألا يرجع، لكنه فكر في حيلة يعني خبيثة يفت بها في عضد المسلمين. فكان ثمة وفد من وفد عبد القيس ذاهبين إلى المدينة للميرة، فقال لهم لما علم وجهته المدينة قال: هل أحملكم رسالة إلى محمد؟ قالوا: وما هي؟ قال: أخبروه بأن راجعون إليه لاستئصاله. قال: أخبروا محمد أن أبا سفيان وجيشه قد أعدوا العدة واستعدوا وهم راجعون لاستئصالكم. وهذه حرب هائلة، حرب نفسية، وذلك يعني يريد أن يحطم يعني قوة أهل الإسلام وإرادة أهل الإسلام بهذا، وينشر الرعب فيهم. فبعد يعني ما ناله من الهزيمة يصيبهم الرعب أيضا بأنهم عائدون إليهم. فلما جاء هذا الآتي وأخبر النبي صلى الله عليه وسلم وقال له: إن الناس قد جمعوا لكم، يعني إن أبا سفيان قد جمع جموع جديدة وجاءه مدد جديد وهم آتون لاستئصالكم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: حسبنا الله ونعم الوكيل، الله كافينا، نحن معنا الله سبحانه وتعالى. وهذه كلمة قالها النبي في هذا الموطن، وقالها إبراهيم عليه السلام لما جمعوا له ليلقوه في النار، فقال: حسبي الله ونعم الوكيل. كما قال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما: قال الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. قال هذه الكلمة قالها إبراهيم حين ألقي في النار، وقالها محمد صلى الله عليه وسلم عندما قال له الناس إن الناس، أرسل له أبو سفيان يقول له: إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فقال جل وعلا: الذين، هذه الآن غزوة حمراء الأسد، هذه الغزوة التي خرج فيها النبي صلى الله عليه وسلم هي غزوة حمراء الأسد. قال جل وعلا: الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح. بعد ما أصابهم القرح والهزيمة قال لهم النبي: يخرجوا اليوم الثاني يوم الأحد، فخرجوا. قال جل وعلا: للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. للذين أحسنوا منهم، وهذا غاية الإحسان، أن يخرج الإنسان بجراحته، قتل أخاه، قتل أخوه، قتل أبوه، يخرج بعد ذلك في الغزو ويتجهز لمثلها، لحرب جديدة. للذين أحسنوا منهم واتقوا، خافوا الله تبارك وتعالى، أجر عظيم، أجر عظيم، أجر غزوة، ولم يحصل فيها قتال، لكنهم أخذوا أجر غزوة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم قال جل وعلا: الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم. يعني في نزول النبي صلى الله عليه وسلم لما خرج إلى حمراء الأسد ومر عليه هذا المار، فقال لهم: إن الناس، أي أبو سفيان، قد جمعوا لكم فاخشوهم، ليفت في عضدهم إنهم حيرجعوا. وفرق بين أن يخرج المسلمون لقتال قوم ذاهبين وبين أن يخرجوا لقتال قوم آتين. فهذا أمر يعني فعله أبو سفيان ليكسر
يعني نفوس المسلمين، لكن نفوس المسلمين كانت معتصمة بالله تبارك وتعالى. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا. ازدادوا إيمان بالله تبارك وتعالى، ما زادهم هذا الأمر خوفا وجبنا ولا. وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. الحسب هو الكافي، يعني يكفينا الله تبارك وتعالى، لا نحتاج مع الله. إذا كنا مع الله تبارك وتعالى فلا نحتاج إلى قوة أخرى وإلى عون آخر، فإن الله تبارك وتعالى يكفينا. ونعم الوكيل، نعم من الوكيل القائم بالأمر، فهو الله متوكل بكل أمور عباده سبحانه وتعالى، فنعم هو جل وعلا. قال جل وعلا فانقلبوا بنعمة من الله وفضل. فانقلبوا يعني رجعوا. طبعا انتظر النبي 3 أيام في حمراء الأسد، وبعد ذلك علم أن أبا سفيان قد شد رحاله وذهب يعني مع الجيش إلى مكة. بعد أن جلس النبي ينتظر 3 أيام في هذا المكان، ثم علم أن أبا سفيان قد فاته وذهب. قال جل وعلا فانقلبوا أي رجعوا إلى المدينة بنعمة من الله، نعمة وأمن وفضل منه. نعمة من الله، أجر، هذا الأجر العظيم بأنهم قد نالوا غزوة جديدة مع النبي صلوات الله وسلامه عليه، وفضل زيادة من الله تبارك وتعالى. لم يمسسهم سوء، ما مسهم سوء، يعني خرجوا في غزوة نالوا ثواب هذه الغزوة ورجعوا ما يعني ضربوا فيها ضربة بسيف ولا أطلقوا فيها سهما ولا أحد يعني نالهم بشيء بأن أطلق عليهم سهم أو جاء أطلق عليهم حجر، ما مسهم سوء ما. واتبعوا رضوان الله، اتبعوا رضوان الله يعني أمره، فربنا أقول لهم اخرجوا. طبعا الرسول يقول بأمر الله عز وجل اخرجوا، فخرجوا فأخذوا رضا الله تبارك وتعالى. والله ذو فضل عظيم، ذو تفضل سبحانه وتعالى على عباده عظيم جل وعلا. ومن هذا ما تفضل به على هذه الفئة المؤمنة المستنصرة بالله المتمسكة التي هي حول نبيه صلوات الله وسلامه عليه. ثم قال لهم الله تبارك وتعالى إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياء فلا تخافوهم وخافوني إن كنتم مؤمنين. إنما للحصر، إنما ذلكم هذا الإرهاب وهذا التخويف وهذه قوة الكفار وإرهابهم وفعلهم، قال لهم هذا الشيطان يخوف أولياءه. هذه كلها هذه البهرجة والدعاية الكبيرة إنما هو ركض الشيطان، فعل الشيطان. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه، يعني يخوف بهذا الإرهاب والإرعاب أولياءه يعني أحباب الشيطان وأنصاره. فالإنسان إذا كان وليا للشيطان فيرتهب ويخاف من قوة الكفار. وأما المؤمن لا، المؤمن يعلم أن يعني كيد الشيطان ضعيف، وأن الكفر مهما كان كفر هو مع الله تبارك وتعالى. أي قوة يعني في الأرض لا تصنع شيئا مع قوة الرب تبارك وتعالى، وأهل الإيمان مع الله، فكيف يرهبون مثل هذا؟ قال جل وعلا إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه، أي منه ومن يعني الكفار الذين هم يوالونه. يخوف أولياءه يعني يخوفكم أولياءه، يعني يخوفكم أيها المؤمنين من أوليائه يعني من الكفار. فهذا يعني كأن الشيطان هو الذي حرك هذه الأمور، وهو الذي يرسل هذه يعني الدعايات حتى يخوف المؤمنين من أوليائه من أنصاره. هذا معنى، وكلا المعنيين صحيح. يعني يخوف الشيطان أولياءه من أهل النفاق، وكذلك يخوف المؤمنين، يريد الشيطان أن يخوف المؤمنين أولياء الشيطان من أهل الكفر. والمؤمن لا يخاف، المؤمن لا يخاف لأنه يعلم أن هذا كله من الشيطان. قال جل وعلا فلا تخافوهم، لا تخافوا الكفار لأن دول أولياء الشيطان، خافوني إن كنتم مؤمنين.
وخافوني. الخوف الحقيقي ينبغي أن يكون من الله تبارك وتعالى، لأنه هو الذي يعاقب، هو الذي يذل، هو الذي يعني الأمر كله بيده سبحانه وتعالى، هو الذي له العقوبة في الدنيا والآخرة، هو الذي مقادير العباد كلها بيديه سبحانه وتعالى. فالرب هو الذي يخاف منه. أما الشيطان وأولياء الشيطان من الكفار ليس بأيديهم شيء، ولا يستطيعون أن ينالوا يعني مؤمنا إلا بأمر من الله وبسماح من الله وبمشيئة من الله تبارك وتعالى. فإذا الذي ينبغي أن يخاف هو الله. أما الشيطان وأولياؤه ليس منهم، لا ينبغي ولا يجوز بتاتا أن يكون منهم خوف. فلا تخافوهم وخافوني إن كنتم مؤمنين، أي بالله سبحانه وتعالى. ثم بدأ الله تبارك وتعالى يسلي رسوله صلى الله عليه وسلم. الرسول يعني انظر مع ما ناله وينال أهل الإيمان من أذى من الكفار ومن عداوة وبغضاء، لكن النبي يعلم الحقائق، يعلم المآل، يعلم أن النار أمر رهيب وعقوبة عظيمة شديدة، وأن مآل هؤلاء الكفار إلى النار. ولا يريد النبي لأحد أن يدخل النار وأن تصيبه العقوبة، هذه العقوبة. لذلك كان يتألم من كفر الكفار، لا على المشقة التي تحصل له وللمؤمنين، ولكن على ما سينال هؤلاء الكفار مما سينالهم من عقوبة الرب تبارك وتعالى. كان يحزن لهذا، ويصيبه الحزن والغم الذي يكاد يقضي عليه، حزنا على الكفار، حزنا على حالهم، إن مآلهم بهذا العناد وهذا الكفر إلى النار. فربنا يقول له هون عليك، هذه مشيئة الرب جل وعلا. قال جل وعلا: ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. ولا يحزنك أي يا محمد صلوات الله وسلامه عليه، لا تحزن. الحزن هو يعني الألم الذي يصيب النفس من أمر فائت. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر، ومعنى يسارعون فيه يعني يسيرون في الكفر سيرا حسيسا بسرعة، يعني كفر بعد كفر، قتال لأهل الإيمان، صد عن سبيل الله، عدوان، بذل للمال لإبطال كلمة الله تبارك وتعالى، نشاط، همة، جعل كل قوته يعني مسارعة في العناد والكفر. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر، قال جل وعلا: إنهم لا يضروا الله شيئا. يعني مهما بذلوا مما يبذلون فيه ونشطوا فيه ما ينشطون فيه ما يضر الله تبارك وتعالى. هؤلاء ضعاف مساكين، هم في قبضة الرب جل وعلا وهم تحت قهره. مش هيضر ربنا، الله فوق الضر، مهما صنعوا بحدهم وحديدهم فلن ينالوا شيء يضر الله تبارك وتعالى. إنهم لن يضروا الله شيئا، ولو شيء قليل، ولكن هذه مشيئة الرب تبارك وتعالى. قال جل وعلا: يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. يريد الله تبارك وتعالى ألا يجعل لهم حظ يعني نصيب في الآخرة في الجنة. هذه إرادة الرب تبارك وتعالى، الإرادة الكونية القدرية. أراد الله تبارك وتعالى ألا يجعل لهذا الكافر الذي كفر بكفره بعناده بمسارعته في الكفر، خلاص شاء الله تبارك وتعالى أن يقع من الكفار هذا الذي يقع، ووقع هو كله بمشيئة الله، لأن الله لا يريد أن يجعل له حظا في الآخرة، لا يجعل نصيب في الآخرة، خليه ينطلق في كفره ويسرع فيه بكل قوة، يدفع ماله، يصد عن سبيل الله، جهده، همه، يكد ذهنه وفكره، كله محاولة للصد عن سبيل الله ومحاولة لإطفاء نور الله جل وعلا في الأرض. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لا يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. يحرمهم من الجنة
ويدخلهم العذاب العظيم. وصف الله هذا العذاب، عذاب النار، بأنه عظيم، لأنه لا أكبر ولا أعظم من هذا العذاب. لأن المعذب يكون في نار، فراش من نار، غطاء من نار، جدران من نار، يأتيه الموت من كل مكان، يحاول أن يموت فلا يموت. يعني إذا أصبح الموت هو أعظم الأماني هذا ولا يتحقق، هذا أكبر حال بؤس، أكبر حال بؤس أن يكون الإنسان في حال يتمنى الموت ولا يكون، بل يأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت عياذا بالله. فهذا عذاب عظيم. أسأل الله تبارك وتعالى أن ينجينا وإخواننا المؤمنين جميعا من هذا، يعني من أن نكون يعني من أهل هذا العذاب. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب. اللهم يعني أعدنا إليك عودا حميدا، ومسكنا بكتابك وبسنة نبيك. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.